آله آل الصفا وآل الوفا، حمدا طيبا مباركا كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه، وصلاة وسلاما على سيد الوجود وزينة كل موجود سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أيها الجمع الطيب الكريم، أجدد لحضراتكم فائق الاحترام والتقدير على جبركم لخاطرنا في هذه الليلة ومشاركتكم لنا في ليلة الوفاء ورد الجميل لجدتي الحجة خضرة، الذي أدعو ربي جل في علاه أن ترتقي في جنان ربها بكل لقمة عيش أطعمتها وبكل دعوة دعتها، وأن يجازيها خيرا على حسن تربيتها لأبنائها وأحفادها، فقد فازت بشرف تربية الأيتام منذ أن مات زوجها جد الحاج عبد الشافي، فربت رجالا على أفضل ما يكون الرجال، وربت نساء من الأدب والطهارة فحدث ولا حرج. ثم زاد فضل الله عليها بعد وفاة خال الشحات وشدت الحزام والإزار، فكانت الحجة خضرة مربية للأيتام منذ أكثر من 50 عاما. أسأل ربي جل في علاه أن يجعل هذه المسيرة كلها في ميزان حسناتها، وأن يجازيها بكل شيء خيرا، وأن يحشرها مع من عاشت وماتت لأجلهم الأيتام وآل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنت يا رب ولي ذلك والقادر عليه. وهذا ليس نفاقا أو رياء، ولكن نحن شهود الله في خلقه، فإذا شهد الإنسان لأخيه المسلم بالخير فهذا حسن ظننا بالله. والمولى سبحانه وتعالى يقول: أنا عند حسن ظن عبدي بي، فإن ظن بي عبد خيرا فخيرا، وإن ظن العبد بي شرا فشرا. ولم يسكت وإنما قال: ولعبدي ما أراد. ولذلك من صفات أهل النار ربنا قال عليهم إيه؟ الظانين بالله ظن السوء. هم ظنوا بالله ربنا مش هيرحمهم، ظنوا بالله انهم اهل الشقاء، ولذلك كان لهم نصيبا من ظنهم بربهم. اما نحن من تربينا على يد هذه الجدة والام العظيمة فقد تعلمنا منها حسن النية والفطرة السليمة والنفس السمحاء التي ما حملت وما حملت في طياتها حقدا ولا بغضا على احد. ما عرفتها يوما كرهت احد او سبت احد او شتمت احد على مدار سيرتها العطرة، وكنت تحت يديها 40 عاما. اسأل ربي جل في علاه اللهم ارحم ضعفها بين يديك واجبر كسرها فحالها لا يخفى عليك. اللهم إنا لم نرى منها إلا كل خير، فاجعل هذا كله في ميزان حسناتها، واجعل حبها للنبي وآل بيت النبي في ميزان حسناتها يا رب العالمين. هذا حسبنا فيك، فنحن نظن فيك خيرا، فأحسن ظننا فيك، اللهم آمين. أيها الجمع الطيب الكريم، القراء من يحضرون إلى هذه الساحة منهم من حضر ومنهم من ينتظر، فالذي غادر هذه الساحة وعلى أمل بعود له إن شاء الله هو سيدنا الشيخ وجيه عبد العظيم هنداوي، قارئ اتحاد الإذاعة والتلفزيون وأحد علماء قراءات القرآن الكريم بجمهورية مصر العربية، وله أداء متميز لكتاب الله، ونحن لنا موعد مع فضيلته بإذن الله عقب صلاة المغرب إن كان لنا عمر في هذه الليلة. أما الآن نحياها برفقة ذلكم العالم القرآني والقارئ وابن القارئ أحد أخطاب قراء القرآن الكريم بقريتنا المباركة قرية ميت العز، سيدنا الشيخ مصباح أيوب، فليتفضل مشكورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت. كل نفس ذائقة الموت. ثم إلينا يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين نعم أجر العاملين الذين صبروا على ربهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين نعم أجر نعم أجر العاملين الذين صبروا على ربهم وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين نعم أجر نعم أجر العاملين الذين صبروا على ربهم وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين نعم أجر العاملين
صبروا على ربهم يتوكلون وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم صدق الله العظيم. وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وما دمت في كفالة الرزاق ذي القوة المتين لماذا التمرد في الحياة والسعي عن الرزق بطريقة بشعة؟ ولكن من باب اليقين الاطمئنان والعفاف في طلب الرزق. ولذا عقب سيد الرجال محمد صلى الله عليه وسلم قائلا اطلبوا الرزق بعفة. وعقب الشافعي قائلا يا ابن آدم لا تعجلن فليس الرزق بالعجل، الرزق في اللوح مكتوب مع الأجل، فلو صبرنا لكان الرزق يطلبنا لكن ابن آدم خلق من عجل. من سورة الرعد القارئ الشيخ مصباح أيوب في ليلة تكريم حبيبة آل البيت وعاشقة أولياء الله الصالحين. نسأل ربي أن يطيب ثراها وأن يغفر ذنبها. باسم الحاج محمد عبد الشافي رائد الطرق الصوفية، وبصحبة أخي وحبيبي الإعلامي الكبير الشيخ محمود شحاتة، باسم عموم آل سلام وآل سيد أحمد وعموم عائلات ميت العز العمدة سيد أحمد منصور، وحضراتكم جميعا أقدم الشكر للسادة الأعلام الذين شرف بهم اللقاء. فضيلة القارئ الشيخ أحمد حسن خلف الله، فضيلة القارئ الشيخ إبراهيم عبد السلام، فضيلة الشيخ محمود جمال عمير، الوالد الكريم الحاج محمد الاسناوي عميد الصوتيات بمحافظة الإسماعيلية، حاج علي عبد الهادي والمهندس عبد الهادي صلاح عبد الهادي عميد الصوتيات بأبو كبير. أشكر أيضا الكابتن علي حسن خلف الله بوزارة الداخلية. أما التقدير كل التقدير للسادة الوجوه المضيئة على ساحات الطرق الصوفية في جمهورية مصر العربية، العارف بالله فضيلة مولانا الشيخ حسيني أبو هاشم نائبا عن عموم الساحة الهاشمية ببني عامر بقيادة العالم المتوج القطب الهاشمي الكبير الأستاذ الدكتور محمد محمود أبو هاشم. عن هذا اللقاء لابد أن يكون الكلام في مقتضى الحال، ترتقي أرواح الطرق الصوفية مع لقائنا الذي ينتظره الجميع على ساحات الصوفية، فارس الكلمة وخطيب الخطباء والمتحدث الرسمي باسم الساحة الهاشمية فضيلة الشيخ طلعت محمد وهدان. يتفضل فضيلته مشكور.